السلام عليكم، معكم حياة. فيديو جديد، وصفة جديدة. اليوم نحضر معكم كسكسو. ها المقادير: غادي نديرو اللحم والبصله والحمص والعطريه والزيت، غنديرهم في كوكوط، والخضره غادي نديرها بوحدها في الطنجره، لان كنت ديما كنطيب اللحم بوحديتو والخضره بوحديتها. غادي نديرو الزيت، نحطو شوية رومية وبلديه، وهنا في العطريه عندي خرقوم، القزبر حبوب، سكينجبير، الزعفران الحر، السمن، البزار. نرمي البصله هي الاولى، وهذا النص هذا نخليه في خضرة اخرى، حيت انا كندير اللحم بوحديتو. ونردو اللحم اللي معايا تقلى شويه، ديك الساعة تنروي عليه. هاد العطريه اللي قلت لكم كاملة ها هي، رميها دابا. ما كنديرش المطيشه هنايا. عندكم اللحم ديرو، عندكم الدجاج ديرو. علاش نديرو بوحديتو؟ تيكون بنين. ملي كديريه بوحديتو يبقى اللذة فيه احسن ما كتخلطيه مع الخضرة. هذا هي طريقتي انايا. والملحه حسب الانسان اللي تيدير، انا تندير شويه. هانتوما معنا بينما يتقلى ان شاء الله نرمي ليه الحمص. كيجي هكا لذيذ ملي كتخلطيه مع الخضرة، ما كيجيش زوين. كنخليوه يتقلى اللحم ونرمي معاه الحمص. علاش نرمي الحمص؟ نخاف الحمص ما يطيبش ليا، داكشي علاش تنديرو معاه. ما نقدر نرمي مع اللحم مع الخضرة، ولكن تنديرو هنا باش يطيب ليا دغيا. بعد ما تشحر لنا اللحم والحمص غادي نرويو على قدر جهد اللحم اللي عندنا، وهذا نرويو مسخون. وهاد الطريقة ديك السلالة نوريكم تجي ساهله دغيا دغيا توجدوها. غير تغطي على اللحم، حيت ما تنساوش راه دايرة الحمص هنا، تغطي على اللحم تخليه يطيب بوحديتو. بعد ما سدينا على الكوكوط في اللحيمه ديالها تما الحمص، دابا نديرو خضرة هنا في الطنجره. ها زويته بلديه، غادي نرميو ديك البصله اللي قلت لكم خليت. غادي نجيبو ديك العطريه اللي درنا في اللحم، بحال اللي درنا في اللحم غنديروها في الخضرة. سكينجبير، خرقوم، الزعفران الحر، السمن، البزار، القزبر حبوب. انا كنخدم القزبر حبوب بزاف. ونزيدو الملحة القياس اللي كاتو. كنديرو مطيشه، كنرمي انا الخضرة هنا كلها في خطره، حتى القرعة الحمراء والقرعه الخضراء كنرميها في خطره، كلشي كنرميه في خطره. غير تشحر ليا شوية البصله، شوية تشم ريحه الاقامة، ورمي الخضرة كلها ونرويها، وديك الساعة تنوريكم كسكسو. الطريقة كتجي ساهله ودغيا دغيا. تنجيو تنرميو الخضيره اللي عندنا كلها كيف ما قلت خضرتو. دايرة بطاطا حلوة حتى هي كتجي زوينة في كسكسو. لفت البحفور، لفت الصفار، الخضر ديال كسكسو كلها، ولكن نزيدو معاها بطاطا حلوة كتجي رائعة. كنخليها شوية تشم ديك القيمة هكايا وتنرويها بالماء سخون. حتى الا كانوا عندك جوج كوكوطات كديريها في هذيك اللحيمه ديريها في كوكوط، والخضره ديريها في كوكوط. الى مع الموظفات الانسان الله يحسن العوان، كديري الخضرة في كوكوط واللحيمه في كوكوط، والكسكسو كتفوريه بوحديتو تيجي سريع دغيا دغيا. ايوا نرويو دابا بالماء السخون. تديري المرقه الكافيه لك ديال السكر اللي عندك، كنتي قليله كديري قليل، كنتي كثيرة تديري كثير. دابا ندوزو للكسكسو. انا عندي واحد الطريقة ديالي خاصة، كنكون عندي 5 كيلو ديال السميده ديال الفطر، تهزي بكاس العنبه، كاس العنبه ديال السميده، شحال هذه السميده راه ماشي كسكسو، كاس ديال العنبه. السميده مي كتفور كتولي جوج كيسان، تدوبل. هذا هو اللي كاين. كتعبري بالكاس. دابا نتوما 4 الناس مثلا، كتعبري بالكاس 4 ديال الكيسان وتحبسي. انا بحال دابا انا عندي هنا اكثر، درت عندي عراضه، انا دايرة 8 د الكيسان، عندي 8 د الافراد، دايرة 8 د الكيسان. كتمشي عبار كتجي هي هذيك. هذا هو. والثانية غادي نوريها لكم من بعد ان شاء الله، الطريقة الاخرى اللي كندير ديال السميده، كتجي سريعة في الطياب. هنا السميده هنايا كنديروا الملحة، الزيت، وانتي كتبسبسيها. كتدخليها مع بعضياتها. الا كتبقى محتاجه شوية الزيت بدي تزيدي، ما كتبقى محتاجه صافي حبسي. وكنديروها في الكسكاس. انا عندي في هاد السميده كندير جوج فورات، جوج فورات فقط، ولكن هاد جوج فورات غنوريكم الطريقة اللي كندير. جوج فورات. دابا نديروها تفور ونرجعوا معكم من بعد. بعد ما غلات رمي القرعة صافي، وكنحطو كسكسو يفور. كنخليوها حتى تتفور مزيان، حتى تولي هنايا بان لك السطح ديال هنايا، تتحطي تقيسي بيديك ما تيبقاش بحال هكايا، كيولي كلشي كتقيسي تلقاي البد وتفور مزيان. عاد تنحيدوها ونوريكم الطريقة الثانية كيفاش نديروها. ها هو كسكسو من فار نفورناه، غنخويو عليه نيشان الما طايب. الفوره الاولى، الثانية تنخويو نيشان الما طايب. ونخليوه واحد شوية، عاد نهزوه ونديروه في القصريه ونحلوه. باش تعرفي بان كسكسو بان شبعان ما، ها انت كنجمعو وكنحلو. ها هو كيتحل، ها شي كتجمعيه هكا بيدك وعاود تحلية، كتعرفي بان الماء هو هذاك. الا درتي ليه هكايا وباقي شوية بحال حرش في يدك، كتزيدي عاوتاني شوية د الماء. الا درتي ليه هكا دابايا وتحل، عرفي بان صافي شبع ما، عطيتيه حقو ديال الماء. دابا غادي نشدوها نعاودو الفورات. عندي جوج فورات، الفوره الاولى اللي كتكون بالزيت، ومي كنرجعو نحطو تنخويو في داك المطايب نيشان في المطايب كيتصفى، ونحطوه في القصريه كما راه شفتوا الطريقة كيف دايرة. عاد دابا نهزو غنديرو في كسكاس ونردو البرمة. وديك المريقه اللي عندنا في اللحم غادي ناخذ شوية ديال المرقه ديال اللحم غنزيدوها تمايا، نتوما تشوفوا معايا. دابا هي المريقه ديال اللحم، كنشد هاد المريقه ديال اللحم اللي عندي غنزيد شوية من هنايا، نزيد فوق البرمة باش تعطيني شوية ديال الدواء. راه كلشي غادي يتخلط، غير كاين باش تطلع الفرن الاخرانية. المريقه ديال اللحم زدتها هنايا باش تعطي اللذة وتطلع في البخار ديال الخراني ديال الكسكسو. ونحطوها. ها هي الفوره الاخرانية، غنبردوه شوية ونزيدو شوية ديال السمن. اللي بغى يدير السمن يدير، واللي بغى يدير الزيت البلدية يديرها، ولا الزبدة. معلقه ديال السمن، السمن كتجي غزال به. غادي نبردو هكايا وان شاء الله تلقاو معايا في التقديم الاخراني. وهو كسكسو ديالنا، وبالصحه والراحة.